بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة مهداة إلى الشاعر الكبير علي بن محمد القحطاني شاعر الوادي الأخضر. الظاهري ينشد عن القحطاني، الظاهري ينشد عن القحطاني: يا أبو محمد فاق دينك وينك، يا الشاعر الموهوب يا الفناني يلي عسفت القافية بيدينك، يا شاعر الإحساس والوجداني يا مهدي عيون الشعر غالينك، يمترجم شعور الأسى الإنساني بحروف بين العاشقين وبينك، يا الشاعر الموهوب يا الفناني يلي عسفت القافية بيدينك، يا شاعر الإحساس والوجداني يا مهدي عيون الشعر غالينك، يمترجم شعور الأسى الإنساني بحروف بين العاشقين وبينك. أنا أشهد إنك مبدع الألحاني، تنقاد يمك في قساك ولينك، صافي وعذب وفي هدوء تعاني الوجد في صوتك ونظرة عينك. أنا أشهد إنك مبدع الألحاني، تنقاد يمك في قساك ولينك، صافي وعذب وفي هدوء تعاني الوجد في صوتك ونظرة عينك. قلته وانا يا ابو محمد ماني الا محب وواجد محبينك، واختامها يا راعي البستاني عطني نوايع من عنبك وتينك، ابى اقدمه للشاعر القحطاني وادعي عسى رب العباد يعينك. قلته وانا يا ابو محمد ماني الا محب وواجد محبينك، واختامها يا راعي البستاني عطني نوايع من عنبك وتينك، أبا قدمه للشاعر القحطاني وادعي عسى رب العباد يعينك، وتعيش في صحة وبال هاني واطلب عسى ربي يزيد سنينك.